ولما قسى قلبي وضاقت مذاهبي جعلت الرجا مني لعفوك سلما تعاظمني ذنبي فلما قرنته بعفوك ربي كان عفوك أعظما إليك إله الخلق أرفع رغبتي وإن كنت يا ذا المن والجود مجرما فما زلت ذا عفو عن الذنب لم تزل تجود وتعفو منة وتكرما فلولاك لم يصمد لإبليس عابد فكيف وقد أغوى صفيك آدم ومن يعتصم بالله يسلم من الورى ومن يرجه هيهات أن يتندم